سميتي آية اليوبي وجيت من المهدية. الملابس التنكرية ديالنا والاغاني وهكا والنشاط، عجبني كلشي. المخيم كان expérience زوينه، دوزت اوقات ممتعه. في الاول ما ولفتش حيتاش اول مرة كنتفرق على الوالدين ديالي، ولكن من بعد عجبني الحال بزاف. والمخيم كيعلم بزاف ديال الحوايج، منها الاعتماد على الذات، وهكا كنخرجوا خرجات كنستمتعوا بزاف. En général المخيم واعر. السلام عليكم، السمية ديالي هاجر وجيت لطاليان. كتعجبني المخيم بزاف. Il cibo mi è piaciuto tantissimo e anche le attività e adesso siamo qua a fare il carnevale ed è bello, c'è molta musica e i costumi sono molto colorati e molto belli. Mi piace molto il Marocco ed è sempre il mio posto preferito, ci tornerei sempre. سميتي ندى تيغرورت، قنيطريه. الصراحة عجبني هادشي ال carnaval وكل شيء واستمتعنا بهذا ال carnaval وكل شيء زوين الصراحه. انا رايان روجيري فرانشيسكو، كنسكن في الطاليان وهاد المخيم واعر في السطيحات. قلنا بالطاليانيه، هضر مزيان بالطاليانيه. قول عجبك، كي جاتك الماكله، كي جاك ال carnaval. كل يوم كان عندنا carnaval مدينة سطيحات. واخ، io sono Ryan Francesco Ruggeri, vengo da Milano e il collegio qua a Stehez è veramente bello, si mangia veramente molto bene, oggi abbiamo fatto un carnevale, abbiamo cantato e suonato strumenti e ve lo consiglio, grazie.